شعبي العزيز، أخاطبك اليوم لنجدد العهد المشترك بيننا بدستور جديد يشكل تحولا تاريخيا حاسما في مسار استكمال بناء دولة الحق والمؤسسات الديمقراطية وترسيخ مبادئ وآليات الحكامة الجيدة وتوفير المواطنة الكريمة والعدالة الاجتماعية. واخا نعرفوا نخليو فيها روحنا ووقتنا وصحتنا كيف ما كان الحال، هذه البلاد كتب عليها الله انها تنجح. كما تعهدوننا حب البلاد رائدنا وخدمتها غايتنا. Le croiseur Gloire amène à Cherbourg le sultan du Maroc, Si Mohamed Ben Youssef, qui vient faire à la France une visite d'amitié et de fidélité. قد أخلصت الوفاء كما أخلصت، وأديت الواجب أحسن أداء كما أديت. أنا بينكم كما تعهدوننا حب البلاد رائدنا وخدمتها غايتنا. آلاف مناضل اعتقلوا، صفي الكثير منهم عبر إلقائهم من الطائرات في البحر. جيرد بيرو في كتابه صديقنا الملك تحدث عما فعله الحسن الثاني مع أفقير في أهل الريف عام 58 فقال: وفقا لتقاليد الأسرة العلوية الحاكمة
وضع ملكية وتحت إشراف أفقير المدرب العسكري المجرب، ذهب يجري دورات تأهيله على رئاسة الأركان في قمم جبال الريف. كان القصاص قاسيا لا رحمة فيه. رسى 20,000 رجل توزعوا على 3 فرق تغلغلت في الجبال. حمله كان أفقير على رأس الفرقة الرئيسية، والحسن يتابع العمليات بحوامة حطت به بعد القضاء على المتمردين ليعلن من بقي منهم على قيد الحياة خضوعه واستسلامه. ديمقراطيتنا هو أن نفتح المدارس لا للتعليم فحسب ولكن للتعليم والعمل. ديمقراطيتنا أن نفتح المستشفيات لا للعلاج ولكن للعلاج حتى يمكن أن نعالج ونسترجع مواطنين أكفاء يمكنهم العمل بسواعد وبأفكار. J'ai tellement pleuré que j'ai cru que mes yeux allaient fondre. On a tellement souffert, tellement souffert. Ils nous ont frappés avec une grande violence. Ils nous ont mis par terre, fouettés jusqu'au sang. On était ensemble, j'y laissé toute ma santé. On était sales, on n'avait rien à manger ni à boire, rien du tout. Je ne souhaite à personne de vivre une chose pareille. Je ne voudrais plus voir ça au Maroc. فاحنا عندنا غزو امامنا، غزو سلمي، وهو انعاش هذه البلاد بجميع الوسائل. واخا نعرفوا نخليو فيها روحنا ووقتنا وصحتنا كيف ما كان الحل. هذه البلاد كتب عليها الله انها تنجح. Quand on est arrivé au commissariat, ils m'ont frappé, humilié. Ils m'ont fait des choses innommables. Ils m'ont attaché les mains et les pieds et suspendu à une barre de fer entre 2 bureaux. Ils me fouettaient. Quand ils voyaient que je ne pouvais plus bouger ni respirer, ils prenaient un chiffon imbibé de produits détergents et d'eau sale et ils le serraient dans ma bouche. Ensuite, il y avait un policier et un gradier. On m'a uriné dans la bouche. Je ne peux pas en dire plus. أننا معكم وبجانبكم وأن آذاننا سوف تبقى دائما صاغية ولو للخفيف من أصواتكم، وأن قلوبنا ستبقى مفتوحة ولو لهمسات طلباتكم، وأن أعيننا ستبقى ناظرة ولو لبريق قليل من التماساتكم. محمد الغالو هذا كان هو رئيسي في المصلحة التي كنت أشتغل فيها في الآن. يعني البرد فعل به الأفاعيل، فأصابه الروماتيزم في ركبتيه وانتهى به المطاف إلى الشلل التام. والتصق لحمه بالإسمنت، وكان يتبرز في يعني يقضي حاجته في مكانه. كم سنة؟ وتخيل سنين. L'homme aux Nations Unies qui en 90 s'est intéressé au Maroc, qui a demandé où étaient Tazmamart et Kalat Mgouna, qui étaient des centres de détention, de tourisme. Oui, c'est la capitale de Rouge. Tazmamart, oui, existait effectivement. Il y avait à Kalat Mgouna, d'après ce rapport des Nations Unies, un centre de détention secret. Oh mon Dieu, Kalat Mgouna, c'est la capitale de Rouge. Ils connaissent mal la géographie du Maroc. Il peut y avoir des centres de détention dans des lieux qui sont prévus. Non, c'est pas possible.
ما هو مكتوب يحمل بعض البلاغة. تحت الضوء الخافت المتسرب من الباب الذي تركه الحراس نصف مشروعا تبينا مشهدا في منتهى البشاعة والهمجية، مشهد لو رآه أعدم المغاربة وطنية لدس رأسه في التراب من فرط إحساسه بالخزي والعار. كيف يسوغ للمغرب أن يطرح بأبنائه مجانا في هذا الجرف الهاري من الجحيم؟ وكيف يطيب لبعض المسؤولين أن يتصرفوا هكذا في السر تصرف القتلة المحترفين؟ تقلص جسم الغال بشكل مهول ولم يعد سوى جثة متآكلة لطفل في 9 من عمره، طفل بلحية مخللة بالشيب غطت الآن كل صدره القصبي النحيف، وشعر رمادي مغبر أشعث ترامى على أكتافه الضامرتين كجدائل ممرغة في التراب اللزج. لقد حاولت مع القبطان غلول تجريده من ثيابه، ذهبت قطعة من جلده المهترئ مع مزق من قميصه المبلل فانكشفت بعض من عظامه. كان الغال وهو عريان هيكلا عظميا مشوها ملفوفا في كيس من الجلد الممزق المثقوب تفوح منه رائحة الفناء، رائحة نتنة كانت نتاج مدة طويلة من إفرازات القيح والدم والبول والغائط والعرق. انسلخ ظهره وجلد جنبيه وأصبح قفص صدره شبه مقعر. يعني في الحقيقة حين أتذكر محمد الغالو أصاب بالغثيان. محمد الغالو يعني كان قمة القمم في الفظاعات الإنسانية. أيها المواطنون، أيتها المواطنات، صاحب الجلالة يخاطبكم. شعبي العزيز، أخاطبك اليوم لنجدد العهد المشترك بيننا بدستور جديد يشكل تحولا تاريخيا حاسما في مسار استكمال بناء دولة الحق والمؤسسات الديمقراطية وترسيخ مبادئ وآليات الحكامة الجيدة وتوفير المواطنة الكريمة والعدالة الاجتماعية.